كان الخير. كنا باش نجي. طيب بلعوا بقى خلينا الجديد. الماء هذا راك تشوف، الماء هذا إذا ما عندناش ال barrage راك تشوف الواد كي راه داير، والفلاحه راهم مخصوصين باه يسقوا للقمح والزرع والتشينه تاعهم راهم يغرسوا، الفلاحة راهم يغرسوا، بصح من مكاها راه يروح في الواد، والفلاحه راهم مشتاقين لذا القرطوع. خاطر علاه ال barrage ما خدموناش ال barrage، لو كان خدمونا ال barrage هذا الماء ما يروح، راه يضيع لنا الماء. علاه راه يضيع؟ الفلاحة مساكين راهم مغبنه، راهم يغرسوا، راهم بال citerne 50,000 دروك لل citerne، يا مسنونا مسكن يحولوا 50,000 citerne الشجرة الصغيرة، وراهم وين دروك طلقوه للواد، في الصيف يقول لك ما عندناش الماء. هذه هي، احنا لو كان راه عندنا ال barrage هذا ما احنا نسقوا به عامين ولا ثلاثة، ما نقيسوش في البحر باطل، يروح للبحر باطل، وحنا محتاجين قرطوه تاعنا. هنا رانا في دائرة المحمدية، رانا في واد فرقوق في دائرة المحمدية، حدا دوار بن شنين. هنا هذا الواد تشوف خير اللي يروح للبحر، ومن يجي الصيف يقولوا لنا ما كاش الماء، يعني ما يعطوناش الماء، يقولوا لنا الماء ما كاش. هذا الماء يخلوه يروح للبحر ومن بعد يشروه للبحر ويردوه لنا، يخلوه كانه زعما البحر راه مشتاق الماء. حنا هدرنا باش يخدموا لنا ال barrage تاعنا، وباش يعني الفلاحة والبطالة وهذا الشيء والانتاج يكون في البلاد، خلاو ال barrage. ها الحاجة اللي تنفع البلاد، ها هي وينه الخير راه يروح ويعاودوا يصرفوا عليه الدراهم ويعاودوا يردوه لنا احنا، وحنا هو يفوت علينا ويروح، وحنا نعانوا، وحنا فلاحة نعانوا ما نعطش، كل صيف نبكوا. هذا هو المخطط تاع رئيس الجمهورية كاع ماشي كيما هذا. المخطط تاع رئيس الجمهورية يقول لهم خدموا الارض وخدموا ديك وخدموا ديك، هذيك الذيابه، تشوف الذيابه هذيك الماء راه رايح. هذه هي، هذه احنا المطلب تاعنا الواحد هو السد فرقوق، السد فرقوق هو اللي يخدموه لنا. الحل تاع المحمدية هو السد فرقوق، ما كان لا بالحنيفيه لا les trois rivières لا والو، هو السد فرقوق لا قدر نخدم. من يخدمونا سد فرقوق تنحل المشكلة تاع المحمدية. من يوم رانا هنا عند الواد نبكوا، بلا نشوفوا ذوك خير راه يروح، هنا عطشانين في الصيف، والشجرة يابسة، والشباب قاعدين بطالين، والارض قاعدة هامله، والخير يروح للبحر. لماذا الدولة ما ديرش مجهود وتخدم لنا barrage للشباب تاعنا هذا اللي يدي الارض راه يخدمها ويعيش في بلاده خير ما يروح ياكلها الحوت في البحر. احنا بلادنا فيها الخير، ها الخير اللي يرفد كاع البلاد، يرفد كاع البلاد البطل. باريقو بكري كانوا يقولوا لها سلاكها باريقو، سلاكها باريقو، زعما نروح لباريقو نخدم وناكل، تصبحت باريقو اليوم محطمه شباب فرقو. هذا هو الكلام اللي انا نقوله من البارح، رانا نبكوا هنا عند قلنا عندنا السواقي، ايوا ما بغاش يقيسوا الماء في الفم تاع ال barrage. projet طلعنا السواقي كبار اللي يخرجوا الماء من فرقوق ويروح عند الفلاح، c'est chef de projet. طلع لنا السواقي الكبار، الساقيه السقيعه المحمدية طلعها لنا. تشوف الماء راه يروح في البحر والفلاحه قاعدين يبكوا. كانت كي يجي الماء هاك كانوا يديروه لنا في الساقيه. واشتكينا فيه للوالي وما دار. الساقيه قالنا احنا نعطيكم 8 ايام، قالنا ركبكم الساقيه باه يطلقكم من الفلاحة، اما انا ما ركبهاش وهو من الساقيه ماشي يدخل فيها الماء. بسبب هذا لا يخدم في المشروع هذا، زعما راه يخدم في ال tuyau هنايا. وهذا الامر على باله به السيد سيد الوالي، شكينا سيد الوالي قلنا له عليه، DHW مدير الولائي تاع الموارد المائية على باله به، ال DSA مدير الفلاحة على باله به، هذا الامر كاع على بالهم به، السلطات المحلية كاع على بالهم به، باللي طلع السواقي والماء ينقص في البحر وحنا قاعدين نيبسوا.